تبارك الله كانت قد الحيط، كانت كبيره، خليتها نفس نهار انتوما كضحكوا، صافي ضحكوا مرة واحدة باش ترتاح. المتابعين. راه هذا خوتي واحد الناس هادو اللي ما يمكنش. خوت خلي باش نكملوا. كملي كملي اختي، كملي، صافي كملي كملي. ايوا قلت لكم واحد اللحظة هي مع تبارك الله كبيرة وانا خفت منها، انا كنخاف على راسي شي واحد يعطيني شي عصا ولا شي حاجه، كنخاف. عرفتي مخبيه حدا واحد الراجل، مخبيه من وراه واحد العيالات وشاده فيهم، وهي تجي ما عرفت كي دارت الايد وخشاتها ما بين الناس، ويد ديال الوزير بحال هكا يدفعني، قالت يا ساره.